استاذ علي، استاذ علي، استاذ علي، استاذ اقعد الخاطر الله، والله دورت عليك بكل مكان، رحت لكل الاستوديو ما لقيتك، دورت عليكم بالشوارع ولا كاميرا ولا مراسل ولا اي واحد، وين نروح الناشد؟ لك بابا هذا بيتي جابك، شو وصلك؟ استاذ انا صاحب حق، وصاحب الحق اعمى يندل كل شيء. استاذ فدوى عينك، انا اريد اناشد، 2016 جتي وبعدني ما مناشد اللي بقلبي، هسه اريد احكي. لك بابا شلون تناشد؟ لا عندي كاميرا، لا عندي جهاز صوت، شلون؟ استاذ سهلة تتدبر، هذا تليفون صور فيديو، زين؟ بس دقيقة، هسه ثواني. يا ولد تعال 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 تعال، وقف هنا، وقف هنا يا ولد، وقف. علاليك جايبه؟ هاي العلاليك، يلا جاهز انا. استاذ بس دقيقة، ثواني. هذا الحب مالتك كرس، زين؟ استاذ الموسيقى اللي تطلع وياي دائما حزينة. لا استاذ خليها بالمونتاج احلى، بالمونتاج احلى. 2016 جتي هواي اشياء بقت ما تغيرت. 2016 جتي وبعدهم اهلي من اجيب لهم بيض يقولون روح راجع هذا بيض ابيض، جيب بيض احمر، ادري هنا قمصان الخاطر الله قمصان هن. 2016 جتي وبعدهم المطاعم يحطون الكاتشب بالاكياس، يا اخي حطوا الكاتشب بالبطل، يا اخي ما ينفتح، والله سنوننا راحت وانت تفتحها وقع على القميص وتخرب الطلعة، ما يصير هيك، حطوا الكاتشب بالبطل، الله اكبر عليكم. مو غيرها ما يصير هيك. 2016 جتي وبعدهم اهلي من خبرهم يقولون انا بالاسواق محتاجين شيء، يقولون لا، وواصلين باب البيت وهم متخابرين كل يوم ارجع جيب كبايه مال موصل، هي الموصل سقطت بعد، وينك كبه وينك موصل؟ ما يصير هيك، حرام عليك. 2016 جتي وبعدها الحجية من تصعد بالتاكسي تسد الباب على عبايتها وتبقى عبايتها السحوه، الحجية لما عبايتك، لما عبايتك الخاطر الله كذا استيها لبغداد كلها، الله اكبر عليك، الله اكبر عليك. خلصت هاي؟ ايه خلصت. لا ما عليك، سد الباب وراك الله خلينا. مشكور استاذ حبيبي. يلا شباب يلا جيب الحب رجع. هذا اخذ هذا الحب ترسني ترس. مشكور استاذ حبيبي.